السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ايكوفيابل. اليوم غادي نهضروا في هذا لا فيديو على لا ريبارتيسيون اي لا ريديستريبيسيون دي ريفوني. دونك اول حاجه في هذا الموديول هذا غادي نحاولوا نديروا واحد البسيط ديفينيسيون بعدا. اول حاجه لاكتيفيتي دو برودكسيون دو بيان اي سيرفيس entraîne la création de richesse appelée valeur ajoutée. دونك هذيك الانتاج لاكتيفيتي ديال الانتاج ديال لي بيان و سيرفيس، الشركات كتنتج دي بيان سوا دي سيرفيس، هذيك لاكتيفيتي كتادي لواحد يعني كتادي لواحد لا كرياسيون ديال واحد لا ريشيس اللي كنسميوها لا فالور اجوتي، القيمه المضافه. يعني ملي كتخدم الشركه وكتعمل في الاخير كنحصلوا على واحد لا ريشيس، هذيك لا ريشيس اللي كتحصل عليها الشركه كتسمى فالور اجوتي. Avec la richesse sera distribuée aux différents agents économiques qui ont participé à la création de cette richesse sous forme de revenus. هذيك la valeur ajoutée اللي حصلت عليه الشركه كيخصها تقسموا ولا يعني ديستريبيي على هذوك لي زاجون ايكونوميك اللي عاونوها ولا شاركوا معاها في هذيك لا كرياسيون ديال ديك لا ريشيس، تعاونوا معاها باش انها تحصل على هذيك لا ريشيس. هذيك لا ديستريبيسيون اللي غتجي تفرق على كل واحده، تجي تقول له ها انت عاونتيني، ها شنو غنعطيك، انت شنو غنعطيك، هذيك لا ديستريبيسيون كتسمى ريفوني، كل واحد غتعطيه المدخول ديالو. اذا دابا نفهموا هاد لابروش ديال لا ريبارتيسيون. كمثال ديال هاد لي ريفوني اللي كندويو عليهم، نعطيو مثال. عندنا واحد لو ميناج اللي سميتها مثلا مرتضى ا reçu pendant le mois de janvier 2021 لي ريفوني سويفون. مثلا الاب شنو هو؟ واحد فونكسيونير وكيربح واحد السالير نيت مونسيوال ديال 7000 درهم. هذا هو واحد النوع مثال ديال لي ريفوني. الاب موظف وكياخذ واحد السالير نيت شهري ديال 7000 درهم. مثال ثاني، لا مير بروبريتير دان صالون دو كوافور، عندها واحد الصالون ديال الكوافور وشنو كتجيريه راسها، وشنو lui procure un revenu de 6000 dirhams par mois. دونك هي كينتج ليها يعني كتحصل من داك الصالون واحد المدخول ديال 6000 درهم par mois. دونك هذا واحد لو تيب ديال ريفوني. Troisième exemple, le père dispose d'un capital ديال 15000 dirhams qu'il dispose à la BMCE rémunère au taux annuel de 10%. عنده واحد الكابيتال، حاط واحد الفلوس في لا بنك وكيعوضوا ولا كيجينير منه، كيربح منه واحد الربح، وهذاك الربح كيكون واحد على لو تو انويل ديال 10%. يعني كنشد هذا الشيء غنشوفوا ابخي في لي زانتيغي كيفاش كنحسبوا لي زانتيغي، يعني بواحد النسبه ديال 10%. عوض ما غيجي يقول لك راه حنا كنربحوا مثلا 100 درهم مثلا ولا 1000 درهم، كيقول لك كنربحوا واحد نسبه. داكوغ. Deuxième exemple, quatrième exemple, il y a 2 enfants à charge pour qui le père reçoit des allocations familiales. الأب عنده 4 ديال عنده 2 ديال الأولاد وكياخد عليهم des allocations familiales، تعويضات عائلية. هنايا كياخد عليهم 400 درهم. هذا مثال ديال واحد الريفوني. La mère a hérité un appartement qu'il a loué à 1500 par mois. عندها واحد الدار وكتكريها، واحد لابارتمون كتكريها. هذاك المدخول ديال الكرا كيتسمى حتى هو ريفوني. هذا حتى هو واحد ليكزامبل ديال الريفوني. دونك دابا باش غير وضحنا الصوره، دابا نعطيو ديفينيسيون للريفوني. لو ريفوني سي ديفيني كوم ان انسومبل دو ريسورس بيرسو بار ان اجون ايكونوميك، يعني مجموعه ديال الموارد ولا الموارد اللي كيحصل عليها ولا كيستلمها لاجون ايكونوميك. لاجون ايكونوميك قلنا كاينين 5، سواء كاين ميناج، سواء سوسيتي هذا سوسيتي نون فينانسيير، سوسيتي فينانسيير، و لي اس بي ال لي انستيتيوشن ا بوت نون لوكراتيف، وكاينين بيان سور لو ريست دو موند. Donc pendant une période donnée, soit une contrepartie directe à l'activité productive, soit sans contrepartie directe. يا اما كيكون هذاك المدخول في المقابل ديال واحد لاكتيفيتي اللي هي واحد المقابل مباشره ديال واحد لاكتيفيتي برودكتيف. كندير واحد النشاط اللي واحد لاكتيفيتي برودكتيف، سواء كتكون بطريقه غير مباشره، بحال مثلا انا عندي واحد ماشي انا مثلا بحال داك كريت مثلا عندي واحد الدار ورثتها وكنكريها، دونك مدخول غير مباشر ولا لي زالوكاسيون فاميليال. اون فا فوار ابري سا. لا ريبارتيسيون بريمير
شنو كنقصدو دابا لا ريبارتيسيون بريمير؟ ce concerne le revenu produit، يعني المدخول اللي حنا نتجنا اللي خدمنا عليه. ce dernier est un revenu créé par l'activité de production، يعني من خلال ديك لاكتيفيتي شاركنا في واحد الانتاج ديال شي برودوي مثلا. دونك هنا كيكون واحد المدخول la répartition primaire. les revenus primaires sont les revenus du facteur travail et les revenus qui rémunèrent le facteur capital. يعني هاد لي ريفوني بريمير هما المداخيل ديال الفاكتور طرافاي. يعني ملي كنخدمو حنايا ماشي كيفاش كنقصدو فاكتور طرافاي، كاينه فاكتور طرافاي، كاينه فاكتور كابيتال. يعني ملي كنخدمو حنا بيد العامله. Donc les revenus du facteur travail, il y a la rémunération versée par un employeur à un employé en contrepartie d'un travail fourni. يعني انا employeur كنجي كنعطي لواحد لومبلويي يخدم دار ليا شي حاجه، كنعطيه داك الترافاي فورني اللي هو دارو، داك الخدمه اللي دارها كنعطيه انا في المقابل واحد الريفوني. هذا كيتسمى لي ريفوني دو فاكتور طرافاي، يعني انه خدم دار شي حاجه واحد الترافاي فورني. لو ريفوني بورت ديفيرون ابيلاسيون. هادوك لي ريفوني دابا عندهم تسميات. الريفوني هو حنا اتفقنا بلي هذا كله كيتسمى مدخول، كندير واحد العمل وكنحصل في المقابل على واحد الريفوني. هذاك الريفوني كيكون عنده دوطخ ابيلاسيون على حساب شكون هو لا بيرسون اللي على حساب شكون هو لومبلويي. الا كان مثلا سالاريي ولا كان فونكسيونير، دونك هنا كيتبدل ديك لابيلاسيون ديال الريفوني. غنفهموا كيفاش. امتى كنقولوا السالير، امتى كنقول بلي داك لومبلويي غنعطيه السالير؟ هو pour les travailleurs des entreprises publiques et privées. الناس اللي كيخدموا في لي زونتربريز سوا بوبليك ولا في السيكتور بريفي، هادوك لي travailleurs هذاك الريفوني كيتسمى سالير. تريتمون امتى كنقولوه؟ pour les fonctionnaires qui travaillent dans les administrations publiques، اللي كيخدموا في الادارات العامه، يعني الموظفين هنا كيتسماو كياخذوا دي تريتمون. السولد هما pour les militaires، خاصين بالناس لي ميليتير ما نقولوش كلا كياخذ السالير، غنقولوا كياخذ السولد. لي زونورير، هادي لي زونورير كنسمعوها بزاف حنا لي كونطابل، كاين خدامين بها بزاف، وكاينه كونط ديال في البلان كونطابل ديال لي زونورير. كان يعني الاتعاب كتسمى الاتعاب مثلا pour les membres de la profession libérale اللي خدامين في الوظيفه اش يقولها لا بروفيسيون ليبرال، الحرف العامه، المهن الحره. هادو بحال لي ميدسين، لي زافوكا، لي نوتير. بحال مثلا الطبيب غتمشي عنده غتعطيه دي زونورير، غتمشي عند واحد الكونطابل غتعطيه دي زونورير، المحامي غتعطيه دي زونور. كيخدم لك واحد الخدمه وكيمشي من بعد. لي زابوينتمون هادو خاصين بالناس اللي هما لي كادر اللي خدامين في لي سيكتور بريفي. دابا نهضروا على السالير ونفهموا شنو كنعنيو به، وبزاف ديال لي ديتاي عندهم علاقه بالسالير. Le salaire هو واحد la rémunération stable fixée à l'avance entre l'employeur et l'employé dans le cadre du contrat de travail qui lie les deux parties. هاد l'employeur و l'employé اللي هما les deux parties كتكون بيناتهم واحد الكونطرا دو ترافاي، وهذيك السالير هي كتعويض اللي كيكون ستابل وكيكون فيكس. يعني نفس لا ريمونيراسيون اللي غنعطيك هاد الشهر غنعطيك الشهر الجاي، كتكون ستابل وكتكون فيكسي على لافونس. كنكون قبل ملي غنبغي نسني معاك الكونطرا كنحدد معاك ما بين لومبلويور والامبلويي ها شحال غيكون السالير. دابا شنو هما لي موداليتي دو بايمون دو سالير؟ كيفاش غنخلصك؟ واش غادي نقول لك كل شهر غادي نخلصك بهذا المونطون، ولا غنقول لك الا درتي لي هذه الخدمه غادي نعطيك على حساب الخدمه اللي غتخدم غادي نديرها؟ دونك شنو هما لي تيب، شنو هما لي موداليتي ديال البايمون؟ هنا غادي اون فوا عندنا 4 تيب ديال هاد لي موداليتي. لو سالير دو باز بو ايتر اون اوتون، ولا يقدر يكون على تاش ولا على بيس ولا على بريم. اول تيب عندنا salaire autant. On parle du salaire autant lorsque la rémunération du travailleur est fixée par unité de temps، يعني محدد بالوقت. كنقول لك بحال المثال اللي قلنا في الاخر ديال الشهر غادي نعطيك، ولا مثلا نهار 30 في الشهر غادي نعطيك السالير ديالك. دونك انا كنحدد معاك على حساب الوقت. انت كتخدم معايا بلو طون على جورني ولا على سيمين، ولا نقدر مثلا نقول لك يعني في الشهر غير باغ اكزومبل نقدر نخدم معاك في النهار، نقدر بالساعه. كاين دي كومباني ولا كاين دي زونتربريز اللي كيخدموا بالساعه على حساب شحال من ساعه غتخدم، على حساب هذيك السوايع غتخلص.
ولا لا جورني ولا لا سيمين. دونك هي شنو هما لي زافونتاج ديال هادو، ولا شنو هما لي كاركتير ديال هاد لو تيب ديال السالير. هو فاسيل ا كالكولي، يعني ساهل، ما كتعنكش فيه، دغيا غادي تحسبو. مي نوكوراج با لو ترافايور ا برودوير دافونتاج، ما كيحمش ولا ما كيحفزش هذاك لومبلويي انه يزيد ينتج، ولا يكون يعني كينتج بواحد الطريقه اللي هي je sais pas comment on va dire. المهم ما كيكونش موتيفابل هذاك لو تيب ديال السالير. Salaire à la pièce mesure la rémunération du salarié par son rendement, c'est-à-dire que le salaire est fonction du nombre de pièces fabriquées et non pas des heures travaillées. ما كنهضرش معاك على انت شحال من ساعه خدمتي، كنشوف معاك شحال من بياسه ولا شحال من بياس خدمتي. يعني مثلا كاين الشركات اللي كنقول لك شحال من ربما يعني كاين دي زيكزامبل، مثلا شحال من طابل خدمتيها، شحال من دونك شحال من بياسه كتخدم، ماشي شحال من ساعه. دونك كنشوف معاك على بياس. salaire à la tâche, salaire fixé pour une tâche donnée. كنقول لك فوالا هاد لا تاش خصك تكملها ليا، بغيتيك تسالي معايا واحد لافير، بغيتك تمشي مثلا ديبلاصا لواحد المدينه باش تصايب واحد لا تاش، ملي غادي ديرها غادي يعطيك السالير ديالك، ولا مثلا كوم سا. دونك السالير على تاش كنخدم معاك على واحد لافير، كنقول لك فوالا غدير هاد الخدمه، الا درتيها هذيك الساعه غنخلصك، ولا كوم سا. دونك salaire à la tâche. Le salaire à la prime se compose d'un salaire de base proportionnellement au temps et de prime. يعني في نفس الوقت au temps كنهضر يعني نحسب le temps، وفي نفس الوقت de prime. attribué en fonction du rendement réalisé. Il sert à motiver les travailleurs. كنشوفوا بزاف ديال لي زوفر كنقول لك راه كاينين دي بريم، هاد واحد لوفر كنها السالير ديالها و اون بليس راه كاينين دي بريم. هنا ها هو هذا لو سالير ا بريم، هذا هو لو تيب ديال لو سالير ا بريم. كيكون سالير فيكس، وإلا درتي مثلا حققتي دي زوبجيكتيف داك الخدمه ديالك كنعطيوك دي بريم. دونك هادو هما لي تيب اللي عندنا ديال لي سالير. لي كومبليمون دو سالير، دابا السالير من غير انك كتاخذ داك المدخول اللي كتكون متفاهم معاه في الكونطرا اللي سينيه في الكونطرا، كيكونوا دي كومبليمون دو سالير، كيكون واحد اضافات مداخيل اضافيه. Donc c'est tout élément qui vient d'augmenter le salaire de base. À savoir petite définition شنو هو لي كومبليمون دو سالير، هما اي حاجه اللي كتزيد تطلع ليا من السالير دو باز. Donc ce sont des heures de travail effectuées au-delà des heures normaux de travail. هما دوك السوايع اللي كيكونوا اضافيين ولا زايدين على السوايع اللي نتايا نورمالمون كتخدم بهم. لي بريم بحال مثلا بحال لي زوغ، يعني سوا غادي تخدم مثلا في الليل، سوا غادي تخدم في لي جور فيريي، سوا غادي تزيد دونك اللي هما لي جور يعني دي زور اللي هما خارجين على السوايع اللي نتا كتخدمهم نورمالمون. Les primes هما ce sont des sommes d'argent accordées aux salariés à titre d'encouragement. كيعطيهم l'employé غير باش انه انكوراجي، كيقولوا فوالا راك درتي واحد الخدمه زوينه وفوالا نعطيوك لي بريم باش المره الجايه تزيد تكمل في هذا لو نيفو هذا. دابا دو ريكومبونس ou d'aide. Voilà, l'indemnité, somme d'argent versée par l'employeur à l'employé pour rembourser des frais supportés à l'occasion du travail. ملي كنقولك مثلا انا تسير غديبلاصا لواحد المدينه باش دير واحد لاطاش، كيكون مثلا انت غتحتاج ترونسبور، غتحتاج مثلا التليفون، غتحتاج مثلا غتحتاج ولا مثلا غتخدم في الدار غتحتاج مثلا البيسي بورطابل، الويفي مثلا بحال هكا. دونك دي فري اللي انت كتسيبورتيهم من ديك الخدمه، انت غتنقل ولا فوالا. دونك هذا كيتسمى دي زانديمينيتي، كيعطيهم لك لومبلويور غير باش يغطي ليه دوك لي فري. كنقول لك انا نعطيك هاد الانديمينيتي باش نغطي عليك دوك الفري ديال الديبلاسمون، انت راك تنقلتي لي زوتيل بحال هكا. Les avantages, ce sont des dépenses relatives aux employés mais supportées par l'employeur. Les avantages, ce sont des dépenses relatives aux employés mais supportées par l'employeur. هما واحد التكاليف اللي كيكون l'employé هو اللي كيتحملهم ولا كيتكلف بهم كيخلصهم، ولكن لا يعني هو في كيخلصهم، ولكن راه l'employeur في الاخر هو اللي كيتكلف بهاد لي ديبونس. ce sont des avantages. كنعطيك كنقول لك هادوك لي ديبونس اللي خلصتيها ها لافونتاج ديالك اليوم. دابا شنو هما لي غوتوني دو سالير، شنو لي زاكومبليمون، شنو هما الحوايج اللي كيطلعوا ليا في السالير. دابا نشوفوا شنو هما الحوايج اللي كينقصوا من السالير. ديفينيسيون ce sont des prélèvements effectués sur le salaire. بكل بساطه هما واحد الاقتطاعات كدير على السالير. il s'agit des retenues fiscales effectuées pour le compte de l'État. يعني دي روتوني فيسكال يعني واحد الاقتطاعات اللي هي ضريبيه كدير على حساب ليطا اللي كتاخذ داك الاقتطاعات هي اللي كتاخذهم. هنا كنهضروا على ليير يعني لامبو سور الغوفوني.
et des retenues sociales effectuées pour le compte des organisations de protection sociale. وكاين des retenues اللي هما ماشي فيسكال، لا des retenues sociales اللي كنعطيوهم les organismes de protection sociale بحالاش لي سنساسيمير داكشي ديال الضمان الاجتماعي، كنعطيوهم ليهم هما باش النهار اللي كنكونوا محتاجين ولا مرضي ولا كذا كنخدموا بهم. لو سالير نيت et le salaire perçu réellement par le salaire. كيقولك مثلا في دي زيكزارسيس حسبي ليا، كيعطيك واحد ليكزامبل بحال اللي شفنا في الاول ديال ليكزامبل الاول، وكيقولك حسبي لي السالير نيت مثلا. دونك كيفاش كنديرو باش نحسبوا السالير نيت اللي هو السالير بيرسو ريالمون بار لو سالير، يعني بغيت نعرف انايا من بعد دوك الاضافات ومن بعد دوك الاقتطاعات شحال غيبقى ليا فريمون السالير نيت. عطيني السالير نيت ديال. علاش كنشوفوا بعض المرات في دي زوفر ديال لي زومبلوا كيقول لك ولا مثلا في لي دي زونتروتيان شحال بغيتي، واش بغيتي فوالا واش بغيتي السالير نيت ولا السالير بروت. دونك السالير بروت كيكون باقي كما هو، يعني ما زايد عليه ما ناقص عليه. السالير نيت هو السالير دو باز النهار الاول. مثلا انا متفاهم معاك غادي نعطيك 3000 درهم، غنزيد لك لي كومبليمون سالير، يعني الاضافات عندك كتزيد السوايع، عندك مثلا دي زافونتاج ولا كذا. دونك غادي غادي نزيدوهم وغنقصوا لي غوتوني مثلا لامبو على ليير ولا الا كنتي داير على حساب اش كيقولوا لي هذا لي غوتوني فيسكال. هذا هو السالير نيت. دابا شنو هما لي ديفيرون كونسيبسيون دو سالير؟ كاينين دي تيب ديال لي سالير، عندنا السالير نومينال وعندنا السالير ريال. هادو ديال دو تيب ديال لي سالير. اول حاجه شنو كنقصدو بالسالير نومينال؟ exprimé par le nombre d'unités monétaires reçues par le salarié. exemple 3000 درهم مثلا انا متفاهم معاك، انا في الكونطرا غادي نعطيك 3000 درهم، هذاك هو السالير نومينال. دابا باش فين غيبان لنا الفرق؟ السالير ريال شنو يعنيو به؟ هو la quantité de biens et de services que le salaire nominal permet d'acquérir. le salaire réel dépend du salaire nominal et du niveau général des prix. نتايا عندك 3000 درهم ولكن الحاجيات ديالك متطلبات ديالك ولي ديبونس ديالك ولي شارج ديالك في الاخر ديال الشهر كيطلب منك انك تخلص مثلا غير 1000 درهم. دونك لو سالير ريال هو ديك 1000 درهم، هو الكميه ديال هو داك الكميه ديال لي بيان ولي سيرفيس ودوك لي شارج اللي عندك انت كيغطيهم لو سالير نومينال. يعني شنو يعني شحال كيغطي هاد السالير نومينال من دوك لي ديبونس ولي شارج. انا جو بونس كلير باش نزيد نوضح. عندي مثلا انا لي شارج ديالي في الاخر ديال الشهر، مثلا انايا من الماكله من الكرا مثلا من كلشي كيخصني نخلص مثلا 1000 درهم. انا كنتخلص 3000 درهم، انايا السالير نومينال هو 3000 درهم ولكن السالير ريال هو 1000 درهم. يعني لا كونتيتي اللي كتقدر هذاك السالير نومينال يغطي ليا الحاجيات ديالي. j'espère que c'était clair. donc voilà, après on va voir les déterminants de salaire باش ما يجيش لا فيديو طويله. و à bientôt. تهلاو فراسكم.